الجزائري تحرر. اسقط النظام، تحرر الشعب. الجيش التحرير بعد موت حرر الارض. الجيش التحرير، الجيش التحرير يسقط سعيد بوتفليقه، تسقط العصابة يا جماعة. الله اكبر. ايها الشعب الحر، جبهة التحرير، الشعب، الله اكبر، الجيش التحرير تسقط العصابة. راهو حرر، راهو حرر، حرر الشعب بعد ما حرر الارض، بعد ما حرر الارض. الجيش التحرير، جيش التحرير راهو حرر الارض. تسقط مملكة بوتفليقه، تسقط العصابة الحاكمة. يحيى الجيش، يحيى الجيش، ويسقط حكم العسكر.